وجهك كله حبوب، تصبغات البنات، الكلف اختي، الاثار ديال الحبوب كيف قلت لكم، وجهك اختي ناشف. c'est normal البنات، une fois كتحلي عينيك كتغسلي وجهك غير بالماء اختي عادي، وكتدخلي للكوزينه ولا كتمشي تخرجي هكاك بلا ما تغسلي بشي جال. سمعيني، غتبعي معايا هذا الشيء اللي غنعطيك في الليل، حاجة بحاجة البنات، ياك؟ غنعطيكم البنات 15 يوم، 15 يوم داكشي اللي درت انايا، 15 يوم باش شفت النتيجة ما شاء الله. داكشي عجيت وليت كنقول لكم فلانات سيري اختي خدي هذه من para، خدي هذه من pharmacien. سمعوني البنات، اول حاجة البنات كتغسلي وجهك ب Nitoderm، هذا غتلقاو في les para و les pharmacies، كاين البنات حتى الصغير ديالو déjà موري لكم حتى هو واخداه. هذا كنغسل بيه حتى لولدي عمر، فهمتوا البنات؟ يعني الا كان عندك بنيه ولا وليد غسلي بها اختي. اول حاجة كي قلت لكم في الليل كنغسل بيه، حتى في الصباح البنات هو اللي كنغسل بيه. كتنشفي وجهك اختي بال papier البنات، ديما كنأكد هاد القضية، الوجه خاصك تنشفيه اختي بال papier ماشي بالفوطه. انا اختي هذوك الصحابات الله يقول لك حق حنا مواتنا كانوا شحال هذيك كيمسحوا بالفوطه، اختي حنا جداواتنا وجدودنا كان ما شاء الله فيهم واحد النقا اللي كتشد لك الفوطه ما كديرش بيومين 3 ايام هي ناشره فوق الباب وكتمسح بها وجهها، لا كتشد اختي داك النهار كتفرك اختي في صابونه ديال الحجرة، داكشي كانوا ما شاء الله. واخا تستعمل الفوطه ديري اختي ال papier، والفوطه البنات كتخلي كتجمع الميكروبات بقوة الماء، غتشمي اختي غتلقاي فيها واحد الريحة اللي كنتي كتخليها بيومين 3 ايام. ثاني حاجة البنات انا كنستعمل هذا. بالنسبة للبنات اللي ديما كيقولوا يسرا عندنا الهالات السوداء هنايا ولا عندنا انتفاخات تحت العين وتجاعيد البنات، خذوا لي البنات هذا contour des yeux ديال Ecladerm. هذا البنات ما شاء الله كيفاش كيحيد لك دوك الهالات السوداء اللي عندك، نقرب يسالي ليا الهالات السوداء اللي عندك كيف قلت لكم، والانتفاخات اللي كتكون عندكم البنات هنايا تحت عويناتكم. يعني حتى البنات اللي كيكونوا عندهم انتفاخات فوق عويناتهم راه كيصلح لهم بزاف، سواء لقاو بنات في les para و les pharmacies. كديري شي واحد ال passage خفيف خفيف خفيف، تقدروا البنات ديروا حتى الفوق. بالنسبة للبنات اللي عندهم هنا نفوخيه هنا، حيت كاين شي بنات كيكونوا عندهم هنا انتفاخات، المهم اختي كديري بيه واحد الماساج خفيف في هاد la boule هادي البنات. من الاحسن البنات ديروا في الثلاجة، ملي كديروا في الثلاجة كتحسي ملي كديري تستعمليه بارد هاد la boule كتحسي بواحد la fraîcheur غزال عندك هنايا. كدير بيه واحد بحال هكا حركات دائريه، واحد الماساج خفيف، وكديري اختي العوينة الاخرى بطبيعة الحال ساهله. شي كيفاش كديري حتى الطريقة كيفاش كتستعملي راه ساهله البنات، ماشي كتعمري يدك وتبقاي تستعملي. هذه هي الطريقة ديال الاستعمال ديالو ياك. وكديري حتى من الفوق بالنسبة للبنات كيف قلت لكم اللي عندهم اختي انتفاخات فوق عويناتهم. هذا اختي اللي كنستعملوه بالليل وبالنهار، سمعيني مزيان، فيه اختي الكافيين اللي كيحيد لكم الهالات السوداء، كيغبر الزين ديالي. الماء ثالث حاجة انا كنستعملها، شوفوا غنعطيكم جوج ديال الحوايج، خذي بغيتي تاخذي حاجة وحده خذيها. انا صراحة واخداهم بجوج، واخده l'Éclat White ديال Ecladerm وواخده sérum d'éclat ديال Ecladerm. البارح البنات كنت دايرة هذا السيروم ديال l'éclat ديال Ecladerm. نهار اختي الا كانوا عندك بجوج ما ديروش اختي في نهار واحد. البارح كنت دايرة هذا البنات ما شاء الله كيعطيكم واحد l'éclat ما شاء الله غزاله، وكيصفي لكم البشرة ديالكم، surtout البنات اللي عندهم اثار ديال الحبوب والوجه ديالهم في التصبغات. هذا الشيء البارح هو اللي درت. اليوم اختي غنستعمل l'Éclat White، فهمتوا؟ نهار كندير Éclat White، ليلة كان زعما كندير Éclat White، ليلة كنستعمل ال sérum d'éclat ديال Ecladerm. هي هذه البنات، هذه الصراحة البنات اللي عندهم الكلف ما شاء الله غزاله غزاله. تخيلوا البنات والبارح ناض لي واحد الحبوبه هنايا، ها هي شتيها، شوفوا طفات البنات، هذه حتى كانت كبيرة ما شاء الله، هذه طفاتها ليا. واخا كدير السيروم البارح ديال Éclat ديال l'Ecladerm، خديتها البنات غير واحد الحبة بحال هكا وحطيتها فوق الحبوبه بحال هكا، كرمات البنات. شنو كرمات؟ هذا الماء كيصفي لكم الوجه، كيوحد لكم اللون ديال البشرة ديالكم. بالنسبة للبنات اللي شاوطوا لي اختي وجههم في هاد الصيف هذا، كيحيد لكم الكلف كيف قلت لكم البنات. الحبوب ما كيبقاش البنات، الاثر ديال الحبوب ما كيبقاش. عرفتي ما شاء الله ملي كتستعملي كيف قلت لكم البنات كنعطيكم 15 يوم ورجعي اختي قولي لي اختي كذابه ولا شنو، بكل مصداقية البنات قولي داكشي اللي شفتي في البشرة ديالك. mais غتبعي هاد الروتين اللي كنعطيك البنات. شوفوا كتستعملي هادي يوميا في الليل، عرفتي ما شاء الله الصفية اللي كتولي ما شاء الله تبان لك في الوجه ديالكم البنات. ما فيها اختي لا حبوب لا اثر ديال الحبوب لا يسرى حقه وجهي ناشف ولا، ما شاء الله غزالي. وهذا هو الروتين ديال البنات ديال الليل اللي كتبقاو تسولوا عليه حاليا. ما شاء الله الصراحة البنات شفت عليه واحد النتيجة غزاله. دابا جاية الشهر وزيادة وانا كنستعملهم، وما شاء الله البشرة ديالي غادا ما شاء الله البنات وكتصفى نهار على نهار. شوفي ما شاء الله، كنقول لكم انا البشرة ديالي حساسة البنات، وقت ملي كنستعمل شي حاجة ضروري مرة كتخرج ليا الحبوب. هذا ما شاء الله شهر وزيادة وانا كنستعملهم، وما شاء الله ما كاينش داك الحبوب ولا واش، فهمتوا البنات؟ بشرتي ما شاء الله ما تهيجات، ما خرج ليا الحبوب، ما تقشرات البنات، ما حتى شي حاجة. البنات كنستعمل حتى هذا ديال النهار déjà وريتو ليكم. هاد crème d'éclat، سمحوا لي، هاد crème d'éclat ديال Ecladerm حتى هو هذا كنديرو بالنهار. هذا ما شاء الله كيخلي لكم واحد ال glow غزال في la peau ديالكم، وفي نفس الوقت كيحيد لكم اختي التصبغات اللي كان عندكم في الوجه ديالكم. فيه 15 SPF. شتي كديري ملي تكوني اختي خارجه، استعملي الواقي الشمسي. المهم اختي، هذا الروشي اللي عطيتك ياك، بال éclat white، بالهايا، بال éclat white البنات، بال sérum d'éclat ياك، بالغاسول ها هو Nettoderm ديال Ecladerm ياك، وتستعملي يا اختي هذا بالنهار. كنقول لكم تبعيها مده ديال 15 يوم، والنتيجة اختي اللي جاتك في وجهك جي قولي اختي في les commentaires البنات بكل مصداقية على les produits ديال Ecladerm دابا اللي شاركت معاكم. اختي دابا الروتين ديالي انايا ديال Ecladerm اللي ما شاء الله، شوفوا البنات، ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. décapage اختي ياك، décapage. واش قالوا لك عليا انايا كندير فيديوهات غير باش نطلع تفاعل؟ décapage اختي، شحال هادي قضيت الغرض مع بناتي، قلت لهم شوفوا ال décapage، عمر شي وحده فيكم جي عندي تقول لي يسرا بغيت شي حاجة فيها décapage. décapage اختي عمرني نصحتكم به وعمرني نصحكم به، سوا في وجهك اختي سوا في لحمك. décapage اختي فيه مواد كيماويه، يعني الا درتي اختي la peau ديالك من بعد غيولي فيك الكلف، درتي اختي في لحمك هنايا من بعد اختي يولي فيك. انا اختي انا شي ها اختي عندي فيه زايبات. شي décapage شحال داير اختي؟ وقيلا 10 درهم، 20 درهم ياك، راه رخيص اختي. غنمشي ناخذو نمشي نديرو بحال هكا، ولكن اختي ها هو عندي انا الزغب شتي، وما كنمشيش اختي ندير ليه décapage وما كنحيدوش البنات. مالكم اختي هاد التسخسيخ كامل؟ décapage حيديه، نسايه. بغيتي تحيدي ال rasoir، نقول لك شي ال rasoir، تقولي لي، نقول لك ماشي مشكل اختي، حيدي هانيه، هذاك rasoir ما غيدير حتى شي حاجه، ما غيدير لك والو. ولكن décapage انا اختي باغا دعوه الخير. المهم اختي بغيتي شي حاجة ديال الايدين باش تبياضي، ها هو هذا، خذي لي اختي هذا كريم ديال الجليسوليد، هذا هو اللي كنعطي للبنات. هذا ديري مع الحامض، ديري في الليل، دهني به يدياتك، كيبيض لك في الايدين وكيرطبهم. ديري اختي les gants ولي دهني به يوميا يدياتك، ولكن ما تقيسيش، ما تشوفش يديك الشمس، فهمتي اختي؟ يعني ديري في بالليل، بالنهار غسلي يدك مزيان اختي بالصابون وخرجي، الله يسهل عليك. كنتي خدامه الله يسهل عليك، كنتي كتقراي الله ينجحك. المهم اختي décapage ديما كنقولها لكم البنات، ما عمركم تبقى تقولي لي شي وحده فيكم décapage، décapage لا، décapage اختي اوهوي.